السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم الفيديو بيحتوي على 4 وصفات لساندويشات كتير سهلة وكتير طيبة، مناسبة كمان للمبتدئين. حنعمل الفاهيتا والكلوب ساندويتش والفيلادلفيا باللحمة المفرومة بدل الستيك، وساندويش الدجاج بالمايونيز في حال بقى عنا دجاج من أكله وعبالنا نعمل فيه ساندويشات. قبل ما نبلش الفيديو، إذا كنتم مش مشتركين بالقناة وحابين تحصلوا على الفيديوهات الجديدة اللي عم تنزل على القناة وعلى الطبخات اللي عم نزلها، ما عليكم إلا تشتركوا بالقناة، تضغطوا على زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد. وإذا كنتم مشتركين ما تنسوا تتركولي بالتعليقات رأيكم بهالنوع من الفيديوهات، وإذا حابين تشوفوه بالقناة شو عبالكم يكون في تشكيلة جوا الفيديو من الأكلات. نبدأ بوصفة الفاهيتا. عنا هون نص كيلوغرام من الدجاج مقطعينه لشرائح طويلة، بدنا نقليه بشوية زيت حتى يبلش يستوي، ما ضروري يستوي بالكامل. نرجع بعدين منضيف عليهم 2 بصل مقطعينهم لشرائح طويلة ومنقلبهم مع الدجاج. منضيف 1 فليفلة خضرا و1 فليفلة صفرا مقطعين شرايح على الدجاج والبصل، منقلبهم منغطي عليهم اما بغطا المقلاية او بورق الالومنيوم لمدة 10 دقايق على نار متوسطة. بعد ما نشيل الغطا او ورق الالومنيوم منضيف علبة فطر وعلبة درع على المكونات. كل الوصفة بالتفصيل، المكونات وطريقة التحضير موجودة بصندوق الوصف اسفل الفيديو، هيك بترجعوا لها بسهولة بس بدكم تطبقوها. للبهارات بدنا نص ملعقة صغيرة من كل نوع، من البابريكا الفلفل الأحمر الحلو، من الكمون، فلفل أسود، أوريغانو، والملح. وأكيد إذا بتحبوا طعمة بهار معينة تكون طاغية أكتر فيكن انتو تزيدوا على التذوق. نرجع بعدين منضيف ملعقتين كبار من الصويا صوص. فيكم بعدين على التذوق كمان تضيفوا صويا صوص، بتذوقوا انتو بتشوفوا كيف ملوحتها. قبل التقديم مباشرة منحط الجبنة، ما تحطوا الجبنة إلا بس بدكم تقدموها حتى ما تبرد عنا وتصير قاسية. ما في داعي كتير تخلوا الجبنة على النار، مجرد ما تحسوها بلشت شوي تدوب طفوا النار وهي بتدوب لحالها على الحرارة. وهيك بخطوات بسيطة عملنا فاهيتا كتير طيبة وكتير لذيذة، وفينا نحطها هلأ ونقدمها بالساندويشات. نحط بالساندويشات الخردل، منحط خلطة الفاهيتا اللي عملناها، وفوقها فينا نضيف صوص الافوكادو والمايونيز. كمان حاكتب لكم وصفتها بالتفصيل بصندوق الوصف اسفل الفيديو. واذا ما متوفرة عندكم او ما بدكم تعملوها بتحطوا مايونيز عادي جوا الساندويش مع الخردل. وهي اول وصفة، وصفة الفاهيتا بالدجاج، صارت جاهزة عنا، كتير طيبة وكتير لذيذة. بنصحكم كتير انكم تجربوها وتبسطوا عيلتكم فيها. وصفتنا الثانية هي الكلوب ساندويتش، جدا سريعة وكتير طيبة وابدا ما بتاخد وقت عنا. كل كلوب ساندويتش بدها 3 قطع من التوست، كل قطعة بدنا نحمرها بشوية زيت، بدنا اياها شوي تتحمر بس ما بدنا اياها تصير قاسية، بدنا اياها تضلها طرية. ندهن مايونيز على التوست بالكمية اللي انتو بتحبوها. نرجع منحط شوية خردل، فيكن تستغنوا عنه اذا ما بتحبوه. منحط عليهم طبقة من الحبش، فيكن تستعملوا اي نوع حبش او مرتدل او صدور الدجاج، بتحطوا النوع اللي انتو بترغبوه. فوقها بدنا نحط شريحة من جبنة التشيدر. نرجع منحط مايونيز على قطعة تانية من التوست ونحطها فوقهم. الطبقة التانية هي قطعة أو قطعتين من الخس وفوقهم بندورة. وآخر شي آخر قطعة من التوست عنا حطيتلها شوية مايونيز. وهيك بتكون خلصت عنا قطعة الكلوب ساندويتش. منحط على أطرافها الكيردون أعواد الخشب ومنقصها بهيدا الشكل حتى تصير جاهزة للتقديم. مثل ما شايفين ساندويش كتير سهلة، من دون طبخ من دون نار. عملنا ساندويش كتير لذيذة وطيبة كتير. فيكن تقدموها مع بطاطا مقلية، مع تشيبس كمان كحل أسرع، مع بطاطا مشوية، مع اللي بدكن اياه، وفيكن لحالها كمان كتير طيبة. كتير بنصحكم انكم تعملوها وتجربوها، بتنفع تتاخد معكم على الشغل كمان للمشاوير، بتنفع لكتير اشياء لانها كتير سهلة وبتتحضر بوقت سريع.
تالت وصفة الفيلادلفيا باللحمة المفرومة، بديل عن الستيك للي بده بديل سريع وطعم كتير طيب. نبدأ ب2 بصل حجم وسط مقطعينهم لشرائح، بدنا نقليهم بشوية زيت حتى يدبلوا وياخدوا لون عنا. بهيدي الوصفة بحب حمر البصل كتير حتى ياخد كتير لون، بيعطينا طعم كتير طيب مع اللحمة المفرومة. طبعا انتو فيكم تحمروه اقل حسب الرغبة. منضيف عليهم 3 حصوص توم مهروس، بدنا نقليهم شوي مع البصل. بدنا نضيف 250 جرام لحمة مفرومة أو ربع كيلوغرام. منقلبها مع البصل حتى شوية تاخد لون، ما في داعي نخليها تستوي لأنه بعدين حتاخد وقتها مع باقي المكونات. عندي هون 2 فليفلة خضرا مقطعة لشرائح طويلة، نص علبة ذرة أو علبة كاملة في حال انتو بتحبوا كمية الذرة تكون واضحة أكتر، وعلبة فطر حجم وسط. منضيف عليهم ملعقة كبيرة صويا صوص، فيكم تزيدوا بعدين حسب التذوق، من ملعقة لملعقتين صغار من الأوريغانو، ملعقة صغيرة 7 بهارات، فيكم تبدلوها بأي نوع انتو بتحبوه في حال ما متوفر عندكم، نص ملعقة صغيرة فلفل أسود، نص ملعقة صغيرة فلفل أحمر حلو، ونص ملعقة صغيرة كمون. منضيف عليهم ملعقة صغيرة من الملح، وطبعا بعدين بتعدلوا حسب الرغبة، وفيكم ما تضيفوا إذا أنتم بتحبوها ملحة أقل. منضيف عليهم ربع كوب ماء. منقلب المكونات منيح، بدنا نغطي على الطنجرة، بدنا نتركها 15 دقيقة على نار متوسطة مع التقليب كل 5 دقايق حتى تدبل عنا الفليفلة ويتغير لون الخليط ويصير أغمق. وهيك شكلها بعد مرور الوقت، بدنا هيك لونها يصير وهيك شكلها يكون. هيك صارت جاهزة للتقديم، شكلها كتير حلو وطعمها كتير طيب. وهيك الفيلادلفيا باللحمة المفرومة صارت جاهزة عنا للتقديم. نحنا بدنا نضيف لها جبنة بس ما منضيف جبنة إلا قبل التقديم مباشرة حتى ما تشد عنا وتصير باردة. هيك وصفات فعلا كتير طيبة وكتير سهلة، دغري بتخلص عنا وبتعطينا طعم كتير طيب. فيكن تضاعفوا الكمية وتعملوها بالكمية اللي انتو بترغبوها. قبل التقديم مباشرة هو والخليط لازم يكون سخن، مش هو بارد. منسخن الخليط إذا برد، منرجع منضيف الجبنة عليها، فالجبنة بتصير بتدوب على حرارة اللحمة والخضار. مجرد ما حسينا الجبنة أخدت شوية حرارة منطفي النار، ما بدنا الجبنة تاخد نار كتير بتصير قاسية، بتدوب لحالها مع المكونات. وهيك الشكل النهائي كتير طيبة وكتير لذيذة. بالسمون حطيت شوية خردل وشوية مايونيز، ومنحط خليط اللحمة المفرومة جوا السمون، وهيك بتتقدم صحتين وهنا. واخر وصفة عنا هي ساندويش الدجاج والمايونيز. هالوصفة بتنفع إذا عنا دجاج من قبل بنهار منطبخه معينا وعبالنا نعمل فيه أكلة أو ساندويشات تعجب العيلة وتعجب الولاد. عندي هون نصف كيلوغرام من صدر الدجاج المسحب، بدنا نعمله بإيدينا بهيدا الشكل، فينا كمان بالشوكة. فيكن تعملوا أي جزء غير صدر الدجاج اللي متوفر عندكم، فيكن تعملوا له الساندويشات. منضيف عليهم بصلة صغيرة مفرومة ناعم، 3 حبات مخلل خيار مفرومين ناعم، ملعقة صغيرة أوريغانو، ربع ملعقة صغيرة حباء مجفف، وربع ملعقة صغيرة فلفل أسود. البهارات هون فيكم تستعملوا أي نوع، ما ضروري من الأنواع اللي أنا استعملتها، وملعقة كبيرة من الصويا صوص، وملعقة صغيرة من الخردل. بدنا نضيف عليهم 3 ملاعق كبار من المايونيز، وبدنا نخلطهم مع بعضهم كلهم بهيدا الشكل. فيكن تضيفوا أي مكونات حابين تضيفوها على الخلطة هيدي، وفيكن تضيفوا كمان بهارات بتأبدعوا فيها بالشكل اللي بدكن يا. بس هي الفكرة بأنه نحول الدجاج المتبقي من أكلة معينة لساندويشات طيبة وسهلة. فيكن تحطوها بأي نوع خبز متوفر عندكن. أنا هلأ هون حاستعمل السمون. جوا السمون هنحط خلطة الدجاج اللي عملناها مع الخس. فيكن تضيفوا بندورة، فيكن ما تضيفوا حسب الرغبة، بتحطوا أي مكونات انتو بدكن إياها.
وهيك بيكونوا خلصوا وصفاتنا لليوم. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، واذا عجبتكم طريقة انه نحط 4 وصفات بفيديو واحد تكون وصفات متشابهة، قولوا لي رأيكم فيها بالتعليقات، وشو بتحبوا كمان يكون في عناوين لفيديوهات جاية. بتمنى منكم تجربوا الوصفات وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.